القم. لا لا. 27 hearts beat. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map. ايش فيك تأشر؟ لا. هلا والله، اليوم جايب لكم map عربي، واليوم معي ريان اوسمز. map اسمه فورت كور، يعني على وزن باركور، فهذا اللي اسم مسوي ال map. وبسم الله خلونا نبدا. بدء. okay حلو، اتوقع ان لك شيء ولا ما ادري. اصبر. okay. الوان اصفر. اي هذه مرحلة. okay شوف. اوه okay في troll يعني. شوف شوف شوف، عرفت. okay لا ما عرفت، امزح. الحمراء غلط. yep. oh my god، يعني troll ين في round واحد. والله بلعنا يا ساتر. one block jump ذي صعبة شوي بس okay. okay easy هذه، ثم اللي بعد على طول. هوب. okay easy. easy. طيب المرحلة الثانية. طيب نسوي تحدي ان من يخسر اكثر او من يموت اكثر. ما في موتات تصدق، ما في موت. يرجعك كل شوي. ايه بس هل والله العظيم احسن. كنا بنسوي تحدي على في بوكس بس يلا. اسمع نسوي تحدي من يخلص المرحلة الاول. يعني المرحلة الاولى انا خلصتها قبلك 1-0. لا ما تخترع ثم انا تحطها انت، ما تحسبها. جلي ما في جلي. طيب يلا okay. على نقول كم؟ نقول 20,000 في بوكس. 20,000 في بوكس اذا تعديت بالمراحل. انت ما تدفع لي شيء، انا ادفع بس. خلاص يلا. طيب اول شيء score card، تعال. يلا 1 2 3. القم. اصلا عادي. ساتر. okay. لو لا لا خلصت. احسن القم. لا wow. okay. لا. تكفى. الله سويت. يقطع شكلها. وشو؟ ابسكت. اقسم بالله يا ريان بتبلع بعد شوي. ها؟ سويتها. يقطع شكلك. شلون؟ خلني اوصل اعلمك. تدري هذه يوم وصلت لها قبل شيء لفت يمين؟ البلوكه كلها لفت يمين. البلوكه كانت هنا بالضبط. اما اقسم بالله طعم حظي. طيب يا ساتر. القم بس. القم اخر بس. كم الحين؟ 1-0 ولا 2-0؟ 1-0. ها القم. اصبر هذا وش هي؟ اوه يعلمك الالوان اتوقع. اصفرين ازرق اخضر اسودين. بس الشوف الاصفر اصفر عن اخضر، هذا اخضر يعتبر يعني. اصفر اصفر ازرق اخضر ازرق غامق ازرق غامق اصفر اصفر ازرق اخضر. اصفر اصفر ازرق اخضر، ايش بعدها؟ اسود اسود احمر احمر شكله. ني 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 ني. وش يجي؟ اصفر ازرق. وش هذا؟ باخذ بلوكتين والله، اخذ بلوكتين ما ادري الظاهر مخفية. انت اوه okay عرفت لها. شلون يقطع شكلك يا رب. لا هذه لحسة والله صعبة هذه. من يخلص اول؟ اتوقع يمين. لا يا ساتر. اوه عرفت. شوف الاحمر هذا اللي على اليسار. okay انت تستطيع. وشو؟ راح يقطع شكلك. القم. لا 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 سلوم. القم. لا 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 والله حرام. اقسم بالله يا ريان، تدري اني قايل لك يا طقطقة اللي على اليسار؟ اصلا ما بقول له هي، اكيد هي. توقعت اني اقدر انط بلوكه كاملة الى برتقالي، فهمت؟ oh my god. قاعد اقولها وقاعد اطلع لساني واضحك. هذه ما كنت تدري. لا ما كنت تدري. 2-1. القم 2-1. لي ولا لك؟ لي. اكيد. ايه. okay يلا. طيب القم. هذه ما فيها ذا يا ساتر. كل واحدة منهم مخفية. okay. تخيل والله ما اتوقع اسويها. وش؟ سلو. ها وشو؟ what؟ ما تفتح كلها. ما تفتح القم. 2-2 2-2. هوش بس اللي قدام. ايوه. والله فوق والله فوق. طيب في شاشتين وفي يمين ويسار. ها 6 9. والله العظيم يمين درب الغالي. اوه يلا روح. ليس هذا الطريق، تعال اقرا. الفخور لا تعمل عبر داخل الفخ الجداري. هنا دخلت. الحين من جد القم. okay. يا ساتر. طيب. okay. okay. كم طالع لك؟ 10. حلو، ابغاك تقول صفر. من جدكم هذه المرحلة. والله محظوظ، اقسم بالله محظوظ. مشكلتك. يمكن دق. يلا ها. ها. القم. شو السالفة؟ ها. okay. لا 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 لا. يا ساتر. الله. لا. يا الله. ايه ايش فيه؟ في شيء يسكر، في شيء يسكر. ولا شيء، ولا شيء. والله في شيء يسكر يا سلوم. what؟ ايش فيه؟ ولا واحدة صح، ولا واحدة توصلك، ولا واحدة. الحمراء توصلك ثم تفك. اصبر اصبر اصبر. انا احس فيها ان ذي، انا اتوقع انها كذا، اتوقع انها يا خضراء يا حمراء. oh my god. يا الله. الطرف غلط، هنا غلط. اي والله ما جربنا اطراف. جربت طرف ما ضبط، اخضر غلط. انا اقول غالبا انه هنا بطخ هذه، لانه هو الوحيد اللي محطوط لو تشوف. اي ما ادري ليه. اوه والله الاحمر. الاحمر يوصلك بس تموت. والله توصل لين برتقالي. ايه طيب خلينا نجرب. نرفز. شلون ذا؟ والله سويته ورجعني. الاحمر. الاحمر اقول لك والله. اي الاحمر اقول لك توصل تضبط كل شيء. برتقالي ترى تعديته. انا تعديته زيك قبل شوي، مسويها من زمان انا. 2000 years later. وصلت. اما وصلت؟ والله وصلت بدون ثلج. what؟ كيف؟ سويتها بدون ثلج قبل شوي. ها. حاول اكثر مرة، حاول اكثر مرة. انت سويتها من اليسار ولا النص ولا اليمين؟ من اليسار. okay خلينا نجرب نفس هذه لكن حاول اكثر من مرة. يمين الحمراء يعني، بس كررها لين تسلك. ايوه كرر. طيب لفيت يسار، انت طحت يمين ولا طحت يسار؟ تقول؟ okay. اوه نحسبها لك. يلا كم الحين؟ 4-2 ولا 3-2؟ ترى ضيعت انا. كم الحين؟ 7. شوف اول واحدة راوندات راحت، 5 هي الصحيحة، 3-2. okay 3-2. طيب خلينا نشوف اللي بعدها. okay طيب تعال، هذا كم طالع لك؟ 0. اما 0. 4. okay. يا اخي توقعت، اقسم بالله والله اني توقعت ما يمديك توصل حتى. لا يمدي بس بعيدة، كيف تروح اللي بعدها؟ اوه سويت اللي بعدها كيف؟ مستحيل يا سلوم اروح هذه بسرعة، لازم حمراء. روح الحمراء طيب. بموت. ما في مستوى، ما في مستوى سلوم. يقطع ام الحظ. طيب شو سويت ذي اصلا؟ والله عجزت والله. الله سويتها؟ كفو. اللي بعدها. حلو. اخيرا يا رجل. طلع لي 7. كم طلع لك؟ 7؟ يلا. كم الحين؟ 4-2. 4-2. اوه what؟ ايش صار؟ ايش قاعد تسوي؟ اي انا رجعت وديك. yep بيسوي لي teleport. سويت what؟ تحت زرقاء يمين انت. تحت زرقاء؟ ايش في ايه؟ الغاز. ليش يعيدني؟ وصلتني. خير. تجي. اوه خلصت مرحلة. والله غش والله حرام لا. عليك. بسم الله. لا لازم الزرقاء. ليش ما وصلتني الزرقاء؟ والله يشوف يعني. لا. الله حماس. سكرت الزرقاء علي، حسبي الله ونعم الوكيل. الحين لازم تروح تفتحها من الحمراء. الله يعطيك العافية. شكرا ريان. easy easy easy. 4-3. يلا easy بعد ايش؟ كم؟ والله طيب بس عشان انبهك ترى مليانة troll زي هذيك شوف هذه ايش هذه؟ yep البيضة شايفها. هذه okay. والخضر اللي عايز قدامك يسار هذه. حتى هذه مرة بعيدة ذي، احس انها مستحيلة. زي الزرقاء ذي. اوه البرتقاليه. Are you sure؟ يا الله. 2000 years later. اوه اصبر. غالبا انه كذا ان شاء الله. يا ساتر والله بعيدة ذي. الله. لا. لا استهبال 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 استهبال. ايش فيه؟ اخر شيء في جحفله ولا ايش؟ وصلت لاخر بلكه بس الجدار ذا البرتقالي فيه شيء انه okay بعدها وين؟ هذا السؤال. على اساس بجيك يعني. شوف فيه. قاعد انا قربت لك بس ما ادري وين. في طريق. اوه، العالم الثاني، next world. اروح لم الخضراء، تو رحت لم الحمراء. لا مستحيل الخضراء. لا اروح لم الخضراء الجدار. ممكن بسم الله. الله يا شيخ، اخيرا العالم التالي. كم كانت النتيجة؟ اتوقع الحين 4-4. 4-4. اول round ما نحسب، اول round ما نحسب، بعدين 4-4-9، 4-4، فما في فايز. يعني okay، حتى لو فزت انا ما يعني ما راح يصير شيء، بس ما فاز ريان الحمد لله. ففي جزء ثاني هنا لكن ما راح نلعبه، راح نوقف على هذه لانه مرة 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 طولنا، فوق ال 40 دقيقة او حوالي 40 دقيقة، طولنا مرة وما عندنا وقت صراحة عشان نكمل هذا ال map. وفوق كذا لو خذينا هذا ال map يمكن يقعد معنا ساعة، يعني هذا العشر ليفلات او التسع ليفلات اللي هنا. فيعطيكم العافية جميعا، واللي يبغى يلعب ال map ال code في ال description. ويعطيكم العافية على المشاهدة، نراكم على خير في امان الله، سلام.